السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم جايب لكم طريقة تحميل برنامج سايفون. هذا هو، من خلال هذا البرنامج نقدر نسوي السوق بلاي عربي الى امريكي. مثلا تحميل، تقدر تحمل منه الالعاب المدفوعة. حمله من سوق بلاي. على البحث نروح نكتب سايفون بالعربي، كتبوا خالص سايفون راح يطلع لنا. بعد ما نحمله، انا هسه محمله، يريد مني بس تحديث. بعد ما نحمله تدخلون على البرنامج، قولوا له بدء، راح يطلع لكم شلون الانتباه. قل له بس اثق في هذا التطبيق، موافق، راح يبدي يشتغل البرنامج. واذا ما عرفت تحملوه راح اخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. شباب اذا عجبكم الفيديو like، واذا ما عجبكم dislike، واشتركوا بالقناة.